الخوت. اللي دخل يبارطاجي، اول حاجة ديرها دخل partager. فغادي نهضر على جوج الحوايج، على الفيديو ديال السيدة مولات الخمار وعلى واحد الرسالة بغيت نوجهها لخويا راغب امين راغب. تبارك الله 4000 باش تعرفوا واحد المسالة مهمه. موضوع دار واحد الضجة كبيره، وربما اللايفات اللي كنت كنهضر فيهم قبل وكون كنت قلت لكم دابا غنهضروا على الماء والضو اللي كيجينا غالي وعلى الحكومة وعلى بزاف ديال الحوايج، كنظن بزاف ديال الناس ما غاديش يدخلوا. كاين الناس بصح نيت اللي كيهتموا الامر ديال الشؤون ديال المواطنين، كاين ولاد الشعب، تحياتي لهم من هذا المنبر وتحية للناس كاملين اللي داخلين هنايا. ولكن كاين الناس اللي حتى كيسمعوا فضيحات، حتى كيسمعوا عرات، حتى كيسمعوا فساد، حتى كيسمعوا بزاف ديال الحوايج عاد كيدخلوا. هوات السيرف على مشاكل الناس وفضائح الناس، فضائح الناس، surtout فضائح الناس. خوتي اي واحد دخل يبارطاجي هذا ال live. علاش؟ باش نوصلوا واحد ال message بالزربه للناس اللي كيشدوا الفيديو ديال ديك البنت. وطبيعه الحال كلشي لاحظ. باش نبدا دابا انا بحال بادي الوسط، حيت هبطت وانا معصب واحد شوية، حيت شفت شي حوايج ما عجبونيش. البارح دار واحد الفيديو، دار boom في الانترنت ديال واحد مولات الخمار اللي في واحد الوضع اباحي وكذا وهذه، ومصورها واحد الحمار حاشاكم، واحد الحيوان، ولاحها، سوا لاحها هو، سوا لاحوها ناس اخرين، سوا تبيراطا داك التليفون وتلاحت. اللي صور حمار واللي لاحها حيوان ما عندوش علاقة كاع بالانسانية، بغض النظر على l'acte اللي حصلوا فيه الاخرين وكذا وهذه. انا كنقول واحد المسالة باش ما يكونش عندي راي في هذاك الموضوع ديال شنو وقع في الفيديو. علاش حنا واعرين في ال partage ديال الفيديوهات ديال الفضائح؟ عرفتي فيديو دار boom، دار boom في المغرب، دار boom في المغرب، الوطن العربي ساق لنا الاخبار بسبب هذا الفيديو. مواقع الاباحية نزلت الفيديو لاحتو، حيتاش حنا درنا ليه partage كبير ولا عنده niche كبير في مواقع التواصل الاجتماعي، فغيهزوه وغيحطوه في مواقع اباحية. انا ماشي كندافع على البنت، mais عندي سؤال، علاش حنا واعرين في هذا ال partage ديال الفضائح كنتلذذوا؟ والبارح انا ما طلبت حتى شي واحد الفيديو، عرفتي شحال من واحد صيفطوا ليا، شوف اسكيزو شي واحد اخي واحد داير سميتو، كاين داكشي في مواقع اباحية، علاش غتصيفطوا ليا؟ شنو الهدف انت اولا انت الا شوهنا واحد الانسان في واحد الوضع مخل ونشرناه، شنو الهدف؟ voilà، حتى الحمار لا يرتكب مثل الجرائم. لا انا شوف، راه كيقول لك من ستر مؤمنا ولا مسلما ولا انسانا، باش ما نغلطش، الا سترتي شي واحد ربي غيسترك في بزاف ديال الحوايج، ماشي غير في هاد الفضائح، بزاف ديال الحوايج. علاش انا مثلا غادي وسيدي جيبوا لنا الفضائح ديال المسؤولين، هذا شحال ميزانية ضربها ودير boom، هذه ما كديرش boom عندنا في البلاد حنا، الفضائح ديال المسؤولين وداك الشيء، شحال ميزانية ضرب، شحال من الثروة خدا هنا، الثروات، فضائح ديال الفوسفات، الثروات ديال الفلاحة، شكون ضرب هادي، شكون كلا لينا هادي، فين رزق ديال الشعب. هاد الفضائح هادو ما كيديروش boom، ما كيتنتشروش. واش حنا حادقين في بعضياتنا؟ راه ساهله. دابا نقول لك واحد القضية، الا بغينا نصوروا كل واحد في دارو شنو كيدير، راه كلشي تفضح. نتسناك انا حتى تبغي تبدل السروال، ديما كنقولها، نتسناك حتى تبغي تبدل السروال ديالك، une fois تبدل السروال غنصورك، ما سوقيش انا في انك كنتي كتبدل، لا غنلوحو بحال هكاك. علاش هادشي ديال الفضائح كيتلاح دغيا والحاجة المهمة ما كتلاحش دغيا؟ واستروا عباد الله. والصحافة، وصحافه الزفت، راه عندنا واحد الصحافة راه كتفرح كيكونوا ناعسين بحال هكاك، ما بقى ما يدار مين تا الدعوة. لا راه كاين واحد السياسي، لا تاش من سياسي يا صاحبي، راه نحتاجوه في انتخابات هذاك، يعني درنا السياسيين راه في مشاكل. كاين واحد سميتو رئيس برلمان، سميتو مستشار برلماني، لا لاش مستشار برلماني، اش بعد ما نديرو مشاكل. واحد رئيس جماعة، الله يهديك اصاحبي، خليهم بيناتهم رئيس جماعة، ما ديرش boom في المغرب. شاف راه كاين واحد الفضيحة ديال واحد الفيديو اباحي، لا لا. ها فيديو اباحي. راه نشوف، راه نشوف. واه، عيطوا لامها، عيطوا لباها، عيطوا لخوها، عيطوا لهم كامل. يلا مشيو عندهم للدرب، نهضروا عليهم. اختي، كيفاش درتي داك الشيء؟ شنو الدوافع اللي خلاتك كديري داك الشيء؟ ويا المرض، وعطيونا الحاجة الصحيحة في الصحافه، عطيونا شي حاجة اللي مزيانه نستافدوا منها في الحياه. هاد الفيديوهات بحال هادو بلا ما تنشروهم، راه كاين مواقع الاباحيه. اللي بغى موقع اباحي راه غيدخل ليه، اللي بغى موقع ديال les formations اللي غيتعلم منها شي حاجة في قرايته غيدخل ليها، اللي بغى روتيني غيدخل ليه، اللي بغى السياسة غيدخل ليه. علاش كتنشروا هادشي في الواتساب؟ علاش كتبغيو ديروا؟ خويا مروان معاك، دارتها قد راسها، الله يعفو عليها، الله يسمح ليها. علاش غنشرو انا داك الفيديو وانت ونصيفطو لصاحبي ونصيفطو لصاحبتي ونصيفطو لهادي ونصيفطو؟ علاش؟ واش فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ هذه الاولى. ثاني حاجه، بغيت نوجه رسالة لراغب امين، وكنتمنى انكم توصلوا لهذا الفيديو هذا. بغيت نقول ليه شكرا بزاف على le geste اللي دار راغب امين. قدر انه يلا هادشي كنقول لكم دابا، يلاه دار دابا même pas واحد وقيله نص ساعة ولا قل، كان اعلن بانه غادي يحاول انه يحيد فيديو من مواقع الاباحية، ووصل لهذه المسالة هذه، وهذه محسوبة ليه. فخاصنا نقولوا ليه شكرا. انا كواحد مؤثر في الانترنت، وبطبيعة الحال زعما عندي كل احترام لخويا راغب امين، لخدمته، المحتوى اللي كيدير، العائلة ديالو، ما عطاه غير الحوايج الزوينين. كنقول ليه شكرا بزاف على المجهود ديالك، وهذا مثال الشباب المغربي اللي كيقدر يدير واحد الحاجة زوينة positive في مواقع التواصل الاجتماعي في بلادو. هادشي اللي بغينا، بغينا الناس اللي غادي تحارب هادشي، ماشي الناس اللي غتنشر. ودابا شنو ربحنا؟ دابا الفيديو غدوز واحد شوية صافي، الفيديو غيتحيد، فضيحة شنو دارت كذا وهادشي. من بعد شنو غنربحو حنايا؟ من بعد ما نربحو والو، هما اللي غيخسروا، عائلة غتفرتك، النص غيمرض، يقدر شي واحد يقتل اختو ولا يقتل خوه او لا شي plan بحال هكا. وعلاش غنسببوا في هاد الامور اصاحبي؟ اذا ابتليتم فاستتيروا. راه مشكل دابا هادشي كنلاحظوه حتى في ال tendance ديالنا المغربية. راه ال tendance ديالنا المغربية كتعطينا automatiquement الصورة ديال المغرب، كتعطيها برا الفضائح. بغيتي تطلع ال tendance دير فضيحة، بغيتي تشد ال tendance في تويتر فضيحه، ال tendance في انستغرام فضيحه. ديروا انستغرام، دخلوا انستغرام، ديروا ديك اللعيبة ديال واحد ال recherche، غتوركوا عليها يطلعوا لكم فيديوهات. راه اقسم بالله الفيديوهات اللي دايرين ال buzz هما ديال التخربيق وديال الفضيحة. formation، شي حاجة علمية، شي حاجة خاص بنادم يدير triple ديال المجهود عاد غنسيقوا ليه الخبار. مثلا الدراري مشاو داروا ابار، المؤثرين اللي داروا ابار منهم سميتو داك سميتو زبير هلال، وواحد الدري اخر تا هو بطبيعة الحال يوتيوبر. هذوك الناس مشاو داروا مجهود وكذا وهادي، ويلاه هضروا عليهم الناس، ويلاه طلعوا ال tendance وطلعوا حيت داروا مجهود. اما الناس اللي طالعه حاليا في tendance واللي دايرة الروتين اليومي وكذا، هذه كتاخذ بلاصة عندنا دغيا، حيت حنا مغاربة كنموتوا على واحد الحاجة سميتها الفضيحة. بالله عليكم لنغير سلوكنا. امين رغيب، بغيتكم كاملين دخلوا عند راغب امين، سواء من les fans ديالي، سواء الناس اللي بطبيعة الحال اللي كتبع راغب امين les fans ديالو، تشكروه. فهذا شكر واجب علينا، خاصنا نقولوها. فإلا ما كناش كنحفزوا بعضياتنا وكن au moins شكر، راه ما غاديش ما خلصتو، ما خلصني، ما عطيتو، ما ولا رئيس حكومة ما والو، mais au moins فيستاهل شكر ويستاهل التشجيع على هذا المجهود اللي دار ديال انه ستر واحد السيده، ماشي بالضرورة بالزواج اولا بكذا، ولكن حيد فيديو مواقع اباحية، موقع من المواقع الاباحية ديال هذه السيدة هذه. ومازال غادي يحاولوا يلوحوا عاوتاني فيديوهات وغادي يحيدهم ان شاء الله. فحنا من جهتنا حتى حنا نحبسوا النشر ديال هاد الامور هادو. الله يجازيكم بخير، حبسوا هاد التخربيق، حبسوا هاد التخربيق، ما نكونوش واعرين وابطال العالم في نشر الفضائح صاحبي. ومشكلة هادي، وهذيك المرة هضرت لكم على الماء والضوء وما هضرت حتى واحد، ونيت هاد المواقع الاخبارية، الصحافة ديالنا ديال المرض، ماشي كلشي بطبيعة الحال. تحية لبعض الصحفيين الرجال اللي كيوصلوا الامور بحذافيرها وبالحروف ديالها، حيت هي الصحافة. وكاينه واحد الصحافة وما كتهضرش على المشاكل ديال المواطنين، ولات كتربي المواطنين، ولكن ملي كنوصلوا لهذا الشيء ديال الفضائح هي الاولى كتحضر. نحن مع، ماشي بالضرورة ينشر، كيستغل الفرصة au moins يقدر يقول نحن مع العلاقات الرضائيه ولا يجب كذا. يعني شوف هذا كيدافع من هنا، كيجيك من هنا وكيدافع على الحاجة باش يدير لها في نفس الوقت publicité. بدي لحقاش كانت لابسه الخمار. شوف انا نقول لكم واحد القضيه، واحد كتب واحد اللعيبة هنا قال لك دارت ال buzz حيتاش كانت لابسه الخمار. يقدر بصح. انا بعد هذاك الفيديو منين وصلني مع بديتو ما حبستو، جاني ماشي حيت زعما انا سميتو راه نقدر يدوز شي فيديو قدامي اباحي مثلا نقدر نشوفه، ولكن ما تقبلش هاد الفيديو. انا كتحس بحال شي واحد قريب لك من ولد بلادك اصاحبي كتفرج فيه بحال هكاك وفرحان. بلاتي الدراري يشوفوا هاد الفيديو. ما خداماش هاد العباد، ما خداماش. صافي حملة ديال نحبسوا نشر الفضائح، زائد حملة ديال الصحافة المغربية ديالنا. ارتقيت انت واحد شوية، ارتقيت انت شوية. واخر كلمة، الله يهدي ما خلق. انا بغيت غير نقول هاد جوج كلمات هادو في هاد الفيديو كامل، طولت عليكم وهابط والشتا دابا والروينة. تحياتي لكم، ورسالة أخيرة نعاود نقولها لخويا راغب أمين، شكرا لك وتحية. عندها جوج أطفال، يلا انتم عندها جوج أطفال ومطلقة، الله يهدي ما خلق. بركة على الأقل من نشر. اللي عنده شي فيديو يمسحو بحال هكا، ماشي غير هادشي، اللي عنده شي فيديو يمسحو، راه تبرهيش هادشي. شوف خير راعي الرسمي للفضائح، وانتم فاهمين واش نبقى نقول لكم. ويلي و abonnez abonnez. في اخباركم اكبر قناة ديال نشر الفضائح في المغرب هي اللي فيها اكبر عدد ديال les abonnés، وهذه هي السكيزوفرينيا. تحياتي لكم وشكرا خويا راغب امين، تحية ليك من عند خوك schizophrène. السلام عليكم.